تحكي صدق هذه؟ بويا كنت شقاوة قبل، هسه الوقت تغير. بويا انا يتيم بلاكت، ما عنده واحد اللي يسندني، خليه يجي هلا بي. بعتني وانت حزام ظهر وزامط بيك وابوي وشقاوه، خلنا اروح الم غراضي، هاي تاليتي. بويا ابوك يتيم يتيم بويا. تعال اوقف، لك انت نفسك الله جابك اليوم الزواج مالي، يلا امشي وياي. عمي يا زواج تطالبني بطلابه، لا عندي عقال مرة واحدة رحت وياك، شنو ابتليت على روحي؟ باوع العالم عبالهم ابوي انت، ولا صير شيخ براسهم منصدق. هاك هذا العقال تلبسه، لا اشلوطك الشلوط بيك، كب وهاك هاي يلا. عمي شنو ابتليت فيك حتى العقال ما اعرف البسه، عمي دمشنا دمشنا رحمه دينك دمشي. هلا نوب طلع يعرج، مو هناك كنت اعرج اشويك شو والله. لا عمي صدق كذب دمشي. ايش اريد؟ يلا. يا هلا جه. اهلا وسهلا. وين طبيت غير انا ابوك الكبير؟ الله يساعدك عمي. هلا عمي، مية هلا بيك. صح لنا نور وتعال خل جهز روحه يلا بسرعة. انا اخوك والله يحترمني، شلون اثنين، واحد عقال اعوج وواحد اقرع، شقاوة عمي. نور اجوا العراريس بويا، جهزت حالك؟ مساكم الله بالخير. ولك اوقف وين قاعد؟ غير انا اول شيء ابوك يقعد. ولك انت صدقي. عمي نسيت اقول لكم هو من يتعصب ابوه ما يعرفه. البس عقالك عمي. نور وينك بويا؟ البس البس عمي. ها ابويا صحتني. تعال بويا قاعد يم خطيبك، تعال. ما شفتها جت جاي تقعد، يلا قم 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 تعال قعدي. والله وصلت شلونك؟ هس.